أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مكبر. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مكبر. بسم الله نطلع ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله نطلع ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. قول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله أذن وكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. واقول لك الفيل طلع، الجمل طلع النخل. احنا بقى هنوريهم الفيل هيعرج ازاي من سم الخياط. بلاش يطلع النخل. وخلقنا من الماء كل شيء. يبقى رقم واحد المثلث قائم عليه هلال ميقات يديك 30 يوم، يشكل لنا مقلاد يسمى هلال الميقات القائم على مثلث 30 يوم. وال30 يوم يشكل لنا مثلث كوني عظيم مجسد في خير الشهور 4 أشهر الحرام. الأربعة الحرم ليه هم 4؟ دي حادثة كونية، أو بمعنى أوضح حادث كوني. وما معنى الثلاثة؟ ده نفخ الصور. النشأة الأولى زوجين الرد زائد ذرة النار يتكون المثلث يديك 7 المثاني. هذا المثلث. فإذا أردت أن تتدبر في المثلث فعليك بتقوى الله سبحانه وتعالى عما يصفون وعما نصف من خلال القلوب والأذهان، لأن كل منا يسأل، لأن يوجد ما يقال ولا نعي معناه. بقانون أتقولون ما لا تفعلون يوجد مقابله قانون أتقولون ما لا تعقلون. لابد أن تعقل الشيء قبل ما تقول من خلال القانون اللي لا يضل ولا يضر. وضعه لنا قسطاس مبين في الأرض يؤدي إلى السماء، مقلاد يعني. فإن أردنا إن يوم الإن أردنا أن نتذكر أي نتدبر المثلث فعلينا بتقوى الله. ومعنى تقوى الله مش والله أنا متقي، أنا متقي خالص، لا والله. حتى شوف قلبي، لا والله.
أنا أرى كتابك رق المنشور، هاؤم اقرأوا كتابية، كل يوم تفعل مصايبك السود. ما في مشاكل، لأن في بعد عن المثلث. إحنا من أهل السبعة ومش شايفين الثمانية خالص خالص. هنا شايفين الدرجة الرديئة الرفيعة ولا ندري أين الدرجة العالية الرفيعة. نحن نتكلم على الدرجة الرديئة الرفيعة ونترك النور اللي لا نصب فيه ولا فالتقوى تعني إتقان العمل بمقياس مثلث نواة الذرة. حتى تعي معنى تقوى، لأن الإيمان يحمل نواة علم، تقوى تحمل نواة علم. كل حرف في ذاته حدث كوني عظيم. سبحانه في ملك عظيم، ملك عظيم. هلال الميقات القائم على المثلث، والأهلة مواقيت رقمية بقانون الأرقام تديك رقم واحد من الشهر. الدلالة يومين مادة سوداء، اليوم الثالث رقم واحد، تكامل المثلث. تبدأ تعد الشهر، تبدأ برقم واحد. فإذا أردنا أن نتجول ونجول داخل المثلث فعلينا بتقوى الله. وتقوى الله تعني إتقان العمل، وإتقان العمل يعني التدبر في الحرف والرقم. ما احنا بنقرأ قرآن لكن لا نعي المنظومة اللي بتحملها هذه الأحرف والأرقام. هذين الزوجين يحملا فك كرب الكونين هنا بمقياس ذرة، تأثيرها قائم بمقياس مجرة في السماء، ويليه مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، يسمى ويضاعف لمن يشاء. فإتقان العمل تعني التقوى. إتقان العمل بتحمل معنى مثلث نواة الذرة حتى تتجول داخل التقوى في جنة المأوى. هنا بمقياس ذرة مورثة للأبناء والأحفاد، وهناك بمقياس مجرة كونية يشعلها أهل الأرض أي أهلها المورثون عباد الصالحين، شجرة جذورها في الأرض وفروعها في السماء، تأتي أكلها كل حين. فالتقوى تعني التدبر فيما تقول بمقياس مثلث نواة الذرة الحرف والرقم. يبقى هنا هنفتح مقلاب يسمى المثلث، هنخترق من خلاله مثلث، لأن لا فك مثلث إلا بمثلث، لأن حياتنا بقوانيننا بقواعدنا بأسسنا اللي تأسست من بداية التكوين قائمة على هذا المثلث. رضيني أم أبيني بالفلاح، زوجين رطب زائد ذرة ماء على طول ده سبعة المثاني، سبعة المثاني، وبينهما القرآن العظيم الحكيم المعطاء القائم على 7 أيام. 7 و7 و7 أيام
ونورث التواريخ والأسماء. تواريخ وأسماء، تواريخ وأسماء. وما أدراك ما التواريخ والأسماء؟ صحيفة سوداء تبقى خلفنا لمن يأتي بعدنا حتى نكون لهم آية طالحة وليست صالحة، لأننا لا نعي معنى التقوى. نقول التقوى ولا نعي إلا بمقدار 1% ولا نتدبر. نقرأ صواب قراءة، لكن تدبر قائم على تذكر الماضي وتدبر الآن حتى يعلمك بالبعث، لأن فيه علم القبل وعلم البعث. ونحن أهل الدين المسلمة اليهودية المسيحية نفخنا في الصور بالفتنة والضلال المبين، لأن الصورة يتكون من نفسك أنت يا صور، اللي هيشكل من نسلك مسلم ويهودي ومسيحي، بنيان مرصوص يسمى أهل الدين يشد بعضه بعضا ليتدبروا ويتداولوا العلم، اللي ينسى هذا يذكره ذاك، وإذا نسي كليهما يذكرهم المثلث الثالث وأولهم ورابعهم رب العرش العظيم، لأنها ميراث له سبحانه وتعالى. ونحن نتمنى أن نكون من عباده الصالحين حتى ولو بالنصيحة اللي تؤدي لإصلاح. فجامعة المثلث الكوني بتقول لك يا مثلث، يلي علمك قائم على مثلث، ومثلثك أيا كانت درجته العلمية فيشكل لا مدى في هذا المثلث الكوني، إن كانت كهرباء ولا كهروميكانة ولا كهروبطيخ. فلا مرئي في هذا المثلث الكوني العظيم، وأنت تعي يا أهل اللب ما أقول، ولا أريد أن أخوض حتى لا أزعل الآخرين باللافه، اللافه، اللا تدبر، اللا تذكر، تكالب على أشياء فانية في دار الفناء. فإذا أردت أن تقول في المثلث فعليك بتقوى الله، وتقوى الله تبدأ بمقياس مثلث نواة الذرة لواقع الرياح. عندما تتقي رب العرش في هذا المثلث سوف تجد ألف لام ميم، نقرأها ممتاز وناخد على كل حرف 10 هنا لأننا لا نعي معناه. خدنا أجر الحسنة ثواب القراءة أي ثواب البليغ، ولكن عندما نعي معنى ألف فلن تحيط عن ألف، لأنه لنا قسطاس مبين ومعلوم يسمى الصراط المستقيم بمقياس مثلث نواة الذرة اللي ما عملت أيدينا خط القلم. نرى من الألف يشكل لنا صراط مستقيم،
عندما نتجول داخل هذا الألف بعد أن اخترقناه بمثلث نواة الذرة القائمة على سن الألم، تحمل مثلث ورقة وقلم وبقف، لا يعي ما يكتب ولا يقرأ. حتى وصلنا إلى هذا الحال. احنا عايشين حتى مطلع الفجر. مطلع الفجر ده مش ليل 60 70 فوق ال70، لا فجر بعد هذا الفجر، ولكننا في فجر دائم بقانون وضع الديمومة مع سبك الإصرار والترصد القائم على قانون تأتون فرادى ووفود. فهنخترق بهذا المثلث المكون من تقوى إتقان. عندما أتدبر في الواحد لابد أن يكون له أساس، وهذا الأساس يشكل لنا زوجين رتق زائد ذرة نار كونت 7 مثانة صراط مستقيم لأقعدن لهم صراطك المستقيم. سبحان من خلاه بردا وسلام بمقياس مثلث نواة الذرة القائم على أبونا الأعظم أبونا إبراهيم عندما إدن ليه النار حتى نعي أننا في نار ونراها نور ولكنها نار، حسبناها نور وهي نار، تسمى ظل ذي 3 شعب بمقياس ذرة من 70 عشان تعرف ايه أعلى رقم. ما كانوا قادرين يخشوا في التريليونات، لكن هنا فيه قانون. فتقوى إتقان العمل، وهنا نوع العمل القراءة، وهقرأ 1000 لام ميم، هاخد 3 حسنات مثلث لا أعيب عنه شيء. هنا الألف عندما أتدبر فيه أجد فيه مسائل، مش هخش بقى اللام اللي فيها هلال من تحت عشان نلف ونلعب الحاحة مع بعض. أصل الألف صراط مستقيم، لام حراك، لام حراك، لا حول ولا أعوذ بالله من الشياطين. بعضنا لبعض ظاهرة ونتداعى أننا لا نرى، أي ندعي أننا لا نرى ولكننا بعضنا لبعض ظاهرة، بنلعب حورين يا كيكي بالمصر. فنطلب من الله أن يهدينا لأننا ضلينا الصراط المستقيم. فتقوى الله في الأمة حتى ما نتسأل نقول والله وفرنا لهم مناخ كويس وكهرباء شغالة مع مراعاة وضع الديمومة بآلة الكتلة، وخلقنا من الماء كل شيء حي، إلى أن تصل لجماد وتتحلل من خلال ثرى القبور تكون ما يسمى الكتلة. إن لم ترى الماء تهتز على مدار 24 ساعة، تستخدم هذا الطود العظيم في تشكيل أعلى باور وطاقة يضيء ضوء ينور للسماء الأولى. لو عندنا إتقان في العمل وتدبر في ما نفعل. فلا حول ولا قوة إلا بالله. مما عملت أيدينا، اللي إحنا فيه مما عملت أيدينا. لو كنا أصلحنا أنفسنا من قبل لوجدنا ما كنزناه، ولكن
حتى الغرغرة، نكنز العلم والأدب والفضيلة لمن خلفنا ونقول لهم أخطأنا أخطأنا أخطأنا، وفي النهاية أصلحنا. وهذا وذاك تقدير العزيز الرحيم عندما نغير ما بأنفسنا. افصل.